أهلا بكم من جديد مشاهدينا في فقرتنا هذه اللي رح نحكي فيها ديالا إنه كثير من المعتقدات والنصائح الخاطئة التي تنصح بها الحامل فور اكتشاف وجود جنين بيطلبوا منها الراحة والراحة التامة كمان وعدم التحرك أو بذل أي مجهود. بالفعل كثير من السيدات ينصحنا لهذه النصائح دون البحث حول صحتها أو حول مصداقيتها أو من عدم اللي هاي طبعا تالا بتأثر على صحتهم ورشاقتهم خلال الحمل وبعد الولادة. اليوم ورغم ممارسة الحامل للرياضة فيها الكثير من المنافع إلا أن فيها محاذير تختلف تبعا لشهر الحمل وطبيعة التمارين. طبعا نتعرف على هذا الموضوع ونتحدث عن الرياضة للحوامل مع المدربة الرياضية وضيفتنا دائمة بيسان قرعان. يسعد صباحك وأهلا وسهلا فيك. يسعد صباحكم، صباح النور. بالبداية بيسان خلينا نحكي عن أهمية الرياضة للحوامل. هلا الرياضة كتير مفيدة للمرأة الحامل إن كان إلها أو إن كان للجنين. دايما أنا بنصحهم قبل الحمل الواحدة تمارس رياضة، وحتى كمان أثناء الحمل إن كان كل إشي تمام تاخد استشارة الطبيب، كل شيء تمام تمارس الرياضة. في الرياضة كتير مفيدة للحامل. إحنا بنعرف إشي طبيعي بصير عند الواحد الحامل، بتمر بظروف نفسية، توتر، قلق، اكتئاب. الرياضة كتير منيحة إلها من ناحية نفسية، خلينا نحكي أول إشي من ناحية جسمية جسدية، بتحافظ على لياقة المرأة وهي أثناء الحمل وعلى مرونتها، بكون عضلات الجسم والعظامها، بيسهل إنه سهل عملية الولادة. عملية فترة المخاض بتعرفي كتير بتساعد. بس بسام تختلف تمارين الرياضية بالنسبة للحامل بين شهر والثاني، يعني إذا كانت هي في أول الحمل كتير بتعرفي إنه كتير من الدكاترة ممكن كتير من النساء تكون تتأثر في الحمل ويكون عندها مضاعفات وتعب وإرهاق، وكثير من هذول النساء يعني ممكن يكون عندهم مشكله كمان، يعني اذا كان عندهم مشكله اصلا لما حبلوا او صارت حامل يعني، فممكن تحافظ على هذا الحمل. طب بتختلف زي ما حكينا، كيف بتختلف هاي التمارين من مره للثانيه؟ هلا طبعا مثل ما حكيت ان نصح الدكتور تمارس الرياضه وكل شيء تمام، بعد الشهر الثاني الثالث حتى إن هي لو ما كانت رياضية من قبل الحمل تقدر تمارس الرياضة. أنا بنصحهم في تمارين اليوغا، البيلاتس، السباحة كمان كتير مفيدة للمرأة الحامل. بعدين إحنا كمان بننصحهم إنه ما يحملوا أوزان غير إشي بسيط، يعني بيقدروا يحملوا كيلو 2 كيلو 2 كيلو. هل بضرهم إذا حملوا أكثر من هذا الوزن؟ هلا احنا بنحكي للمرأة الرياضية هي من قبل عادي بتقدر زي ما هي متعودة بتحمل، ما في مشكلة، بس خلينا نحكي بعد الشهر السابع الثامن بدها تخفف الوزن. هلا للمرأة العادية اللي مش متعودة من اولها شيء بسيط يعني طبعا بده. طب خلينا نحكي، هل المرأة الحامل اللي قبل ما تحمل اذا كانت عن جد مرأة رياضية لما بتحمل بتمر فترة الحمل بسهولة عليها او براحة، في حين انه المرأة اللي ممكن تكون مش رياضية بتتغلب بفترة الحمل وبتتوجع وبتتألم نتيجة انه الوزن مش متعودة عليه، خلينا نحكي صحيح. بصير في ألم في الظهر. خلينا نحكي خصوصا انه المرأة الرياضية كمان اذا كانت رياضية حقا يعني ظهرها بيكون عضلاتها مشدودة، عندها عضلة قوية بتقدر تحمل الوزن، فخلينا نحكي عن هذا الموضوع. صحيح. هلا تالا انا كثير بشوف بالنادي عندنا بنات بيكونوا اصلا رياضيات وبكونوا فتره الحمل، طول فتره الحمل بيجوا بنعطيهم تمارين، فهذا الاشي بتحسي انه عضلاتهم قويه، بتضلها قويه لاخر شهر التاسع. هذا اشي كثير بيساعدهم. هلا احنا بنشجعهم اول صبايا اللي ما بيمارسوا رياضه بنشجعهم انه يجوا على النادي، حتى اللي ما بتقدر تيجي على النادي بالبيت تعمل تمارين بسيطه سهله. بدها كمان تراعي النفس عندها، تحافظ على النفس على درجه حراره الجسم، بدناش كمان تتعب كثير وتعرق، بيأثر عليها وعلى البيبي على الجنين. طب
وكمان تحافظ على السوائل، بدها تشرب مي منيح. اذا ما بتقدر تعمل رياضه، خلينا نحكي تمارين، هل ممكن تكتفي بس في المشي نص ساعه مثلا كل يوم، يعني عشان بس تضلها تحرك حالها او شيء؟ ممكن احنا بننصحهم بس نص ساعه تمارين ياخذوا يعني ان كانت ممارسه المشي، اي نوع تمرين يعني ممكن. بس كمان بدهم تمارين انه يساعد يقوي عضلات الظهر والايدين والاكتاف. بتعرفي كمان شوي بالشهر السادس السابع للتاسع بصير حمل زائد وكله بيأثر على الظهر، فبننصحهم انه يعملوا شوي تمارين حتى لو بالاوزان، اوزان خفيفه كثير بتساعد. طب يعني خلينا نحكي شو محضرت لنا اليوم؟ يعني في انا هون حضرت بدي اعمل سموذي صحي للحامل، هاي للحامل وللعادي لاي شخص يعني. بس انا حبيت كمان هي في الافوكادو. بتعرفوا اللي كثير بنصحوا للمراه الحامل تاكل الافوكادو والمكسرات النيه بذور الشيا. حكينا الفقره السابقه عن بذور الشيا واهميتها وفوائدها. في كمان عندنا السبانخ، في حديد، الاناناس حكينا بدنا سوائل للمراه الحامل وللجنين. كمان في عندنا هون التوت البري، يعني هو بكون موجود في له مواسم، وفي كمان انا بجيبه مثلا بكون مفرز. بنقدر نستبدله بالفراوله، بالموز، بالتفاح الاخضر. وفي عندنا هون كمان شوفان. الشوفان الكل بيعرف انه كثير مفيد، كثير صحي، ان كان للمراه الحامل او لاي شخص. كمان الشوفان بيساعد على تخفيف الوزن، ممكن يستخدموه كبديل صحي صحيح. لانه بيساعد على الاشباع كمان. صحيح. الشبع صحيح. بس كمان بدنا نراعي ما ناخذ كميه كبيره. يعني احنا دائما ننصحهم للبت تبعوا نظام رجيم، يعني معلقتين كبار او 3 معالق، اكثر بتحول لدهون. وفي عندنا هون كمان انا جبت حليب اللوز، كثير صحي. ليش حليب اللوز بالذات؟ حليب اللوز كثير صحي للمرأة الحامل. وكمان في الحوامل للأسف في منهم ما بيحبوا الحليب. أنا كثير بشوف في منهم ما بعرف بعد الحمل بيحكوا ما بطلت أحب الحليب، وفي منهم كمان بيصير عندهم نفخة منه. يعني نقدر نستبدل حليب اللوز أو المي، مش مشكلة يعني. فإحنا عندنا هون نبلش. بدي أحط سبانخ. كمان تراعي المرأة الحامل السبانخ لازم ينغسل منيح منيح عشان ما يصير أي تسمم حمل. كمان بسام، يعني هذا السموذي بزبط هو كسناك ولا هو كوجبة؟ سناك وجبة بزبط، يعني بين الوجبات. هو في كل العناصر الغذائية الأساسية. في عندنا الشوفان هون في بروتين وفي كربوهيدرات، والفيتامينات عدة فيتامينات فيه. في كمان عندنا الأناناس طبعا فريش طازة. أنا ما بحب أستعمل بالعلب لأنه كله سكر صراحة. في عندنا هون التوت البري، كتير مفيد للمرأة الحامل وللأشخاص العاديين. كمان المرأة الحامل من الحمل بصير عندها تمدد بالجلد، تشققات. صحيح. فالتوت البري كتير كتير مفيد، والأناناس كتير مفيد. حط كمان شوي. طب بسام، بعد الولادة خلينا نحكي هاي التشققات كيف ممكن انها تروح؟ هلا شوفي تالا، الرياضة بتساعد انه ما يصير تشققات. يعني اذا مارستيها اثناء الحمل، اذا مارست الرياضة اثناء الحمل، ان مارستها قبل الحمل او اثناء الحمل كثير بيساعد. خلينا نحكي بنسبة 80%. وكمان شرب المي، لما هي تحافظ على شرب المي، تاكل اكل صحي، هذا كثير بخفف من تشققات الحمل.
في ناس خلينا نحكي بكون عندهم وراثه انه بيصير عندهم تشققات. ف هاي بتحطي هون انت افوكادو هي افوكادو كامله ولا نص حبه؟ لانه لا حبه حطيت حبه. حبه. هو للانسان العادي اللي هي المراه مش الانسان حامل العادي انا بحكي لهم حبه بالاسبوع. بالاسبوع. حبه حبه بالاسبوع. ليش بالاسبوع؟ يعني هل كثرته مش منيحه؟ كترته بتحول لدهون. يعني هي صحيه بس كترتها بتحول لدهون. هلا للي بدهم ينصحوا يكثروا عادي بيقدروا ياخذوا 3 حبات بالاسبوع مش مشكله. في كمان رح احط تفاح اخضر بس شيء بسيط لانه انا حطيت اناناس والتوت البري. في كمان بدنا نحط هان سكوب، يعني خلينا نحكي 3 معالق من الشوفان. يعني بكفي. هي ما بتضيفي سكر ولا شيء صح؟ لا لا لا، هي هذا الاناناس واللي بعطي هم السكر. هلا ان ما بتحب الاناناس او ما بتحب التوت بتقدر فراوله زي ما حكينا او موز او حتى معلقه عسل او تمر. بس العسل انا بفضل بعد الشهر الثالث تاخذ عسل لانه بيكون حامي على الطفل على الجنين. وانت مره بالحلقه السابقه انت كمان نصحتي انه اللي ما بيحب الحليب او اللي بيسبب له، اللي بتعرفي كثير من الناس بيشربوا كثير حليب بيسوي لهم نفخه، فانت اعطيتي البديل اللي هو حليب اللوز. كتير بس قلتي انه ما فيه زي العناصر الغذائيه الموجوده في الحليب. في نسبه الكالسيوم اقل، بس في كمان فيتامينات، في البي 12، في فيتامين د، في كثير فيتامينات وخفيف. وكمان مثلا هاي الكاسه خلينا نحكي تقريبا 30 كالوري. فيعني كثير منيح وللي بتبعوا الرجيم الاكل الصحي، انه ما بعطي كالوريز كثير زي الحليب العادي. بدنا نخلطهم. صحيح انا حطيت ما حطيت الجوز مكسرات. نحط بذور الشيا تقريبا المعلقه. بسان، هل المرأة الحامل إذا كانت رياضية وكانت عم بتروح على الجيم عادي إنها تشرب بروتين اللي بيشربوه الرياضيين ولا لا؟ البروتين صراحة أنا ما بفضل للمرأة الحامل. يعني حتى لو كان النوع اللي بيحكوا عنه نظيف وتمام ما بنصح. حتى للرياضيين ما بنصح فيه. يعني في بيقدر الواحد يستبدله بالاكل. ليه الواحد خصوصا اللي بيكون عندهم مشاكل بالكلى والكبد كثير بيأثر. بقيه المكملات الغذائيه برضه ما بتنصحي فيها؟ بنصحش لا. محلى لون صح. طب خلينا عشان ضيق الوقت نعمل كمان تمارين رياضيه. بسان التمارين. لا تمارين. اوكي رح نعمله هون. خلي هلا بيجوا بدي اجيب الطابه البال. اوكي. في عندنا جبت الطابه بس احيانا بتقدر المراه بتستبدلها بالكرسي في البيت او بالحيط. يعني في مثلا هذا التمرين ممكن اعمله هون. ايش بدك تسوي بالضبط؟ اضغط لورا. ممكن. اوكي مش رح نضغط كثير بس في هذا التمرين عشان خلينا نحكي للشهر التاسع للمراه تبلش من الشهر الثامن. هلا بنعرف احنا تمرين السكوات الجرين على مستوى الكتاف تنزل تطلع. ما تحاول تنزل كثير صح؟ مش بحاجه. عادي مش بحاجه. تنزل تطلع. في عندنا كمان هذا التمرين للصدر بتقدر تستبدله كمان بالحيط لتقويه عضلات الصدر. بريس. يعني هي عم تضغط على الهاي
كمان للايدين أها. تحافظ على النفس. بتعرفي بعد الحمل بدها تحمل البيبي، فبده يكون عندها شوي قوة. عضلات، يعني خلينا نحكي شيء بسيط. في لتقوية عضلات البايسبس في هذا التمرين. تقدر تستبدل لو ما مش موجود الأوزان عندها بالبيت، تستبدل كمان المي، أي شيء موجود عندها. تقريبا قديش تمرين؟ خلينا نحكي 10 مرات. نش كمان تتعب. احنا كل التمرين الورم اب، الإحماء والتمارين والاسترخاء كله نص ساعة بكفي. يعني ولو مشت كمان ربع ساعة تمام. في عندنا كمان للكتاف عندنا هذا التمرين. هذا التمرين. في عندنا كمان تمرين الكتاف الأمامي. كمان تراعي إنه يكون شوي متني. الكوع مش دغري، مش ستريت مستقيم، شوي متني. ترفع على مستوى النظر. خلينا نحكي للظهر كمان، كتير مهم الظهر صحيح. في عندنا تمارين الظهر. كنا بنعرف تمرين المنشار. تقدر تستعين بالكرسي بأي شيء عشان ما يصير عندها أي دوخة أو شيء. تنزل تطلع بس لهون. تنزل تطلع. ونفس الفكرة بالجهة الثانية. كمان في كتير بسمع بالنادي عندنا بيحكوا لنا طيب أنا حامل ما بصير أمارس تمارين المعدة. بحكي لهم لا بالعكس، كتير مفيد، كتير بتشد البطن. بتشد وكتير منيح إلها. يعني أنا مش جايبة المات بس بدي أعطيكم شوي. خلينا في هذا تتركز. تقدر تحط مثلا وسائد أي شيء. تنزل. يعني في كمان مش من دون ما تتعب حالها، بدون ما تتعب حالها، بترفع اجرها. هذا وهي حامل. وهي ظهرها من دون ما تركي شيء على ظهرها، صح؟ لا بس بتقدر تحط ايدين المخدتين خلص. في نصائح ثانية أخيرة بتحبي توجهيها بسام؟ النصائح إنه يعني يمارسوا الرياضة قبل الحمل، كتير منيح إلها وبتقوي عضلات جسمها. وكمان بعد الحمل تاخذ رأي دكتور، إذا نصحها كل شيء تمام تمارس الرياضة. نشكرك بيسان قرعان المدربة الرياضية، نشكرك على هاي النصائح وعلى الكوكتيل السموذي. شكرا لك. العفو، أهلا. ننتقل مشاهدينا لفاصل وبعدها راح نكون مع ثالث محطاتنا للحديث عن السلامة المهنية في ورشات العمل. ابقوا.